بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى. ما شاء الله عليك. نعم يا مسعود. نعم. ما ضل صاحبكم وما غوى. ممتاز. ما شاء الله. ما ضل صاحبكم وما غوى. والنجم إذا هوى. ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن علمه شديد القوى ذو مرة. الله. فاستوى. أي والله. فاستوى وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. الله. ما شاء الله. فأوحى إلى عبده ما أوحى. يا عين. ما كذب الفؤاد ما رأى. الله. أفتمارونه على ما يرى. الله. ولقد رآه نزلة أخرى. الله. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. أفتمارونه على ما يرى. الله أكبر. ما شاء الله. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. أفتمارونه على ما يرى. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى. عندها جنة المأوى. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله. يا رحمن ويا رحيم. يا رحمن يا رحيم. الله ارحمنا يا رب. وإلى مدين أخاهم شعيبا. وإلى مدين أخاهم شعيبا. قال يا
جاءتكم بينة من ربكم. ايه نعم نعم نعم. الله الله. فأوفوا الكيل والميزان. ايه فأوفوا الكيل والميزان. الله الله عليك. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. الله ما شاء الله. جميل جميل جميل. فأوفوا الكيل والميزان. ايوه الله. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. ايوه الله الله الله. احسنت ما جميل. شاء الله. ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. الله الله الله. الله. صدق الله.